بصوا، انا من ساعه ما ابتديت سوشيال ميديا من اكتر من سنتين وانا بشوف كومنتات اشكال والوان ورسايل اشكال والوان، ومش كل اللي بقوله برضه عاجب كل الناس. طبيعي انا ابقى مختلف مع حد في اللي هو بيقوله. ده واحد من الكومنتات اللي انا وقفت عندها شويه وقلت هو ليه حد اصلا يعني ممكن دماغه تجيبه انه يكتب كل القصيده دي لمجرد انه مختلف معايا في الراي، لمجرد انه ليه وجهه نظر تانية غير وجهه نظري. كنت عامل فيديو وناس كتيره اختلفت عليه، في اللي مؤيد وفي اللي معارض، بس ما شفتش حد معارض للدرجه دي. انا جالي كومنت كالاتي: ربنا يرزقك بعمى في عينك اللي انت بتوعد بيها الناس دي، وربنا يحرمك من نعمه وفضله في الدنيا والاخره، ويجعل لك في كل خطوه سدد وشيطان، ويحرمك من المال اللي اكيد واحد زيك عنده شويه فلوس بيتنطط بيها على الناس. يا ريتني كان عندي فلوس كتير. وبيعلمهم القسوة على بعض. ربنا قادر يسحب منك كل اللي اعطاه اياك يا فرعون. انا للاسف انا شفت صفحتك صدفه، وهي صدفه قذره، الله يسترك. الناس مش عارفه تعيش وانت بتقول استغلوا بعض اكتر. سبحان الله، ربنا يرزقك بعدم الاستقرار في حياتك علشان تحس بظرف الناس، لانك جمعت الحلو مع الوحش بدون رحمه. يا شيخ ده الدين المعامله، بعد ده كله جاي تقولي ده الدين المعامله وانت بتشجع الناس على المعامله القاسيه. ربنا يرزقك بكل حاجه في طريقك تكون قاسيه حتى الخطوه، ربنا يحرمك منها. بتدعي عليا ان انا اتشل، واوعدك مش هنساك في دعائي، عشان بس الفيديو كان من فتره في ال10 من ذو الحجه ان شاء الله، وربنا يجعل دعائنا من نصيبه عاجل غير اجل. ده كل ده لمجرد ان انا قلت حاجه مش على هواها. انتهت هنا؟ لا، دي كملت بكومنت تاني: حسبنا الله ونعم الوكيل فيك، ربنا يرزقك باللي يستغل احتياجك لاي شيء ويقول لك بلاش صعبانيات، ربنا يسقيك من شر نفسك لنفسك ان شاء الله. هي الناس مستنيه نصيحتك في الاستغلال، هي الناس بقت تاكل في بعضها من شويه من عدم الرحمه في التعامل. يا شيخ ربنا يبتليك بمرض يعجز عنه الطب ويرزقك باللي يقول لك بلاش صعبانيات، وانت تبقى في شده الالم يا رب، وتنتهي صفحتك واسمك من السوشيال ميديا باسرع وقت ان شاء الله. كل ده لمجرد ان انا بقول حاجه مش على هواها، مش على كيفها، وشايفه ان انا بقول حاجه او بشجع الناس انها تقطع في بعض. طب حد فكر في وجهه نظر الناس التانيه؟ لا، هي بس خدت من وقتها 5 أو 10 دقايق علشان تقول الكلمتين دول، وفي الاخر جايه تقول لي اديني المعامله. انا بس مش قادر افهم المنطق. انا هحط لكم سكرين شوت اللي انتوا شفتوه في اول الفيديو ده في اول كومنت برده، بس هداري اسمها عشان انا ابن ناس ومتربي. بس انا عمري ما تخيلت ان اقرا كومنت او تعليق من حد بالمنظر ده، وعمري في حياتي ما تخيلت ان اقف عند كومنت او تعليق واقول هو في ايه. لا بجد، يعني الناس مالها؟ يعني على قد ما انا بقول وعلى قد ما انا بعمل، بس عمري ما شفت حد قال لي كده.